السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. اليوم حنشارك معكم يعني تكمله تاع التنقية تاع الكرشه ولا الدواره. راح نديروا اليوم العصبان. عصبان طبق معروف surtout في العيد الكبير نديروه، كاين عائلات الاغلبية يديروه نهار العيد، وكاين البنات الصغار اللي يحبوا يتعلموا يدخلوا الكوزينة. ولا نوري لكم les astuces وكامل الحاجات اللي نديروهم في يامات العيد هكا باش يكونوا حاضرين ويعاونوا يماهم في الشغل وكلش. هكذا كيما راكم تشوفوا العصبان ديالي راهو مخيط وواجد وكلش. هكذا la quantité اللي حطيبيها طيبيها، واللي ما طيبيهاش تكونجليها كيما راهي، ومن بعد تجبديها وطيبيها normal. Voilà، ما نساوش toujours مور ما نخيطوا العصبان نتقبوه. هذه هي. دوك نشارك معكم كيفاش نديروا la farce. وبالنسبة للتنقيه تاع الدواره هي تاع الغنمي ولا البقري، c'est la même chose. هذه هي كيما راكم تشوفوا. شوفوا الدواره كيفاش راهي. اللي ما دخلتش وما شافتش الفيديو تاع التنقية تاع الدواره نخليها لكم في صندوق الوصف. شوف كيفاش هي جاية بيضة تللش، الله يبارك. Voilà، درك هاتيك نروحوا للغرنوق والمصارن. هنا انا غليتهم وقطعتهم يعني قطع صغيرة parce que يعني الاطفال ديالو ما يحبوش هاد الغرنوق والاخر ياكلوا هكا des morceaux كبار، ما يحبوهش ولا يحبوش ياكلوه. صافي هذه حيله، اللي عنده ما يحبوش ياكلوا يقطعوهم هكا des petits cubes محشي، يبانو كامل يبانو شغل viande hachée. اكو تشوفوا هذه بونفر ولا تلاقت العرايس، كل واحد واش يقول لها. راح نقطعها، ما راحش نديرها انايا عصبانه parce que كو تشوفوا فيها هاد الوسمو. شوفوا كيفاش جات منقيه ما شاء الله، يعني راهي صوره تحكي على روحها. دركا كيما راكي تشوفي واش نديرو، دوكا نضيفو البصل. انا هنا نهار العيد نكون موجده كلش، البصل، الثوم، كلش يكون منقي، كلش واجد. هذه هي باش نهار العيد يكون عندك كلش واجد. هنا اللي عنده درسه يقدر يدير درسه الحارة، واللي عنده دراري صغار ما يحملوش الحار ولا يقدر يستعمل غير الثوم، بصح بالدرسه تجي بنينه، فهمتوا؟ فلفل دريس هذاك تحكموه la veille وتشمخوه بالماء سخون وتدرسوه في المهرز عادي. Voilà، عندنا هنا الحشاوش، حشيش ونعناع ولا قصبر، كل واحد واش يعيطلو. ديروا quantité كبيرة، هنا من ربطه ربطه ونص، يعني كونوا كما يقولوا ساخيين فيها parce que هو اللي يزيد البنه. الحشيش والنعناع يزيدوا فيها بنه grave، surtout الدواور هادوما تجي بزاف بنينه. هنا واش راح نضيفو؟ كذلك نضيفو الروز. هنا استعملت بسماتي. الروز ما ديروش بزاف باش ما يبانش غير الروز وحده. Voilà، ديروا la quantité لي على حسب الدواره ديالك. هذه باش يجيب لكم مزربع هكا حبيبات تاع الروز. حبيتو تستعملوا الروز العادي هذاك المفور العادي، يعني ماشي بسماتي، تقدروا تستعملوه. برك حاجة ما تستعملوش هذاك الروز الابيض parce que يتعجن، يجي ماشي شباب. même كي تقطعي حبه العصبانه يجيك شغل معجن كامل لداخل. صافي de préférence تستعملوا هدايا ولا هذاك اللي يجي ارز عادي. Voilà، دوكا نروحوا الثاني نضيفوا باقي المقادير. عندنا الحميصه، حميصه تكون مشمخه، اذا كانت عندك طيبة طيبة، ولا كانت عندك يعني مغليه ديري مغليه. هي parce que في الدواره راح تاخذ وقت باش طيب، معناتها même كان ديريها مشمخه برك normal تقدر طيب لك. Voilà، نضيفوا تاني الجلبانه، اللي يحب يضيفها يضيفها، انا نحبها في العصبان، كل واحد و le goût ديالو، ولا حب ما حبيتوش ديروها ما ديروهاش، يعني ماشي اجباري. Voilà، déjà هكذا راهي ما شاء الله. دركا تيكوشي يبقاو لنا التوابل. شوفوا يعني ما شاء الله، و surtout كي تقطعوها هكا قطع صغيرة ما راحش يبان لكم، ما يبانش هذوك بلي راكو دايرين هكا الريه ولا الغرنوق هذاك، شغل ياكلوه يبان لهم شغل viande hachée. انا بناتي ياكلوه. هذه هي، نخلطها مليح، لازم تتشرب كامل هذيك الدوزين ديالها. دوكا تيك نضيفو التوابل. انا التوابل في الدواره هي الاصل ديالها يديروا غير كروية، كروية. وكاين اللي يدير فلفل كحل، انا ما نحبوش بزاف فلفل كحل في الاطباق، يعني ما عندي حاجة فيه بزاف. هو في الاصل ديالها هي الكروية، الدواره toujours يستعملوا الكروية فيها. هذه هي. وكاين اللي دوكا ويدير اضافات، يديروا هذاك راس الحانوت، يديروا كمون، كل واحد واش يدير، يعني هذا يبقى الاذواق ديالكم. voilà هنا درت انايا حار يكون هذاك المدروس، ما درتش كمية كبيرة parce que باش ما تجينيش حارة على الدراري. هذه هي، درت كمية صغيرة. voilà قلت لكم اللي يكون يعني عنده فلفل دريس يستحسن يدرسوه مع الثوم la veille، خدموا هاد الخدمة كامل la veille باش يجيكم كلش واجد. ديروا الملح اكيد. هنايا عندنا كروية كترو parce que الكروية هي la base تاع يعني الدواره. تحبوا ديروا رشه تاع كمون، تقدروا ديروا كمون تاني، هي في الاصل ديالها يديروا كروية هكذا. كاين اللي يضيفوا ملعقة تاع طماطم مصبره باش تزيد لها الحموريه لداخل. ضفت هنا فلفل اسود كما شفتوا. هذه هي. دركا كي نخلطوا هذا المزيج كامل، وحبيتوا تضيفوا العكري ولا انا العكري ما نحبوش بزاف parce que حنطيب في la sauce وتحمر. هذه هي. شوفوا وجدت انايا الدواره ديالي، قطعتها وبديت خيطت لها نص كما وريت لكم. شوفي مخيطه نص، نخلي لها غير شوية، يعني حتى الحبات كامل نخيطهم باش نبدا نعمرهم. هذه ومور ما نعمرها نغلقها. voilà دوك بالملعقه نبدا نعمر فيها. شوفوا هاي جات ما شاء الله. دوكا نتقبوها بالبرا، ولا كنا حنطيبوها نطيبوش نطيبو، ولا ما نطيبوش نخبيوه، نديرو في congélateur، ونهار اللي تحبو تجبدوه ديروه في ال sachet de congélation، ونهار اللي تحبو تجبدوه طيبوه عادي، يعني décongelé normal. هذه هي. انا هنايا نكون لحقت معاكم للنهاية تاع الفيديو. نتمنى يعني يكون فاتكم هذا الفيديو، وان شاء الله عن قريب ندير لكم يعني الوصفة تاع العصبان كيفاش نطيبوه. هذه هي، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامة.